أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا يزال ذكر عثمان رضي الله عنه مستمرا، وأذكر بعض الأمور عن الغزوات التي اشترك فيها. وإحداها غزوة ذات الرقاع. خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى نجد ضد بني ثعلبة وبني محارب من غطفان في 4 من المسلمين، وقيل في 700، واستخلف على المدينة عثمان بن عفان وقيل أبا ذر الغفاري. بلغ النبي صلى الله عليه وسلم ذات الرقاع من نخل، فكان هناك جمع منهم مستعد لمواجهة النبي صلى الله عليه وسلم، فتواجه الجيشان إلا أنه لم يكن هناك قتال، وخاف الناس من بعضهم البعض، وفي هذه الغزوة صلى المسلمون صلاة الخوف للمرة الأولى. وقد ورد عن سبب تسمية هذه الغزوة بذات الرقاع عدة آراء، منها لأن الصحابة رقعوا فيها راياتهم، ويقال بأن شجرة أو جبلا بذلك الموضع يقال له ذات الرقاع. وقد ورد في رواية في صحيح البخاري عن أبي موسى رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة ونحن 6 نفر، بيننا بعير نعتقبه فنقبت أقدامنا. ليس المقصود أنه لم يكن في الغزوة كلها إلا 6 أشخاص، إنما كانوا هؤلاء 6 المذكورين يتعاقبون على بعير واحد، ونقبت قدماي وسقطت أظفاري، وكنا نلف على أرجلنا الخرق، فسميت غزوة ذات الرقاع أي ذات الخرق، لما كنا نعصب من الخرق على أرجلنا. وهنا أقرأ هذه الملاحظة أيضا التي كتبتها خلية البحث وهي في مكانها، أن كتب التاريخ والسير تذكر غزوة ذات الرقاع في السنة 4 للهجرة، ولكن الإمام البخاري عدها بعد غزوة خيبر، ذلك لأن أبا موسى الأشعري شهدها وكان قد أسلم بعد غزوة خيبر، فالأغلب أنها وقعت في سنة 7 للهجرة. ومن ضمن الروايات عن فتح مكة الذي حدث في العام 8 للهجرة رواية مفصلة وردت في سنن النسائي
وقد تضمنت تفصيل الأفراد الذين صدر أمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتلهم. عن مصعب بن سعد عن أبيه قال: لما كان يوم فتح مكة أمن رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس إلا 4 نفر وامرأتين، وقال: اقتلوهم وإن وجدتموهم متعلقين بأستار الكعبة. عكرمة بن أبي جهل، وعبد الله بن خطل، ومقيس بن صبابة، وعبد الله بن سعد بن أبي السرح. فأما عبد الله بن خطل فأدرك وهو متعلق بأستار الكعبة، فاستبق إليه سعيد بن حريث، وعمار بن ياسر، فسبق سعيد عمارا، وكان أشب الرجلين فقتله. وأما مقيس بن صبابة فأدركه الناس في السوق فقتلوه. وأما عكرمة فركب البحر فأصابتهم عاصف، فقال أصحاب السفينة: أخلصوا فإن آلهتكم لا تغني عنكم شيئا هاهنا. فقال عكرمة: والله لئن لم ينجني من البحر إلا الإخلاص لا ينجيني في البر غيره. اللهم إن لك علي عهدا إن أنت عافيتني مما أنا فيه أن آتي محمدا صلى الله عليه وسلم حتى أضع يدي في يده فلا أجدنه عفوا كريما. فجاء فأسلم. أما الرواية المشهورة عن هذه الواقعة فهي أن زوجته لحقته قبل ركوبه في السفينة فأقنعته وبالتالي أرجعته، وستأتي هذه الرواية أيضا لاحقا. على أي حال هذا ما ورد في رواية سنن النسائي. وأما عبد الله بن سعد بن أبي السرح فإنه اختبأ عند عثمان بن عفان، فلما دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس إلى البيعة جاء به حتى أوقفه على النبي صلى الله عليه وسلم. قال: يا رسول الله بايع عبد الله. قال: فرفع رأسه فنظر إليه 3 كل ذلك يأبى، فبايعه بعد 3، ثم أقبل على أصحابه فقال: أما كان فيكم رجل رشيد يقوم إلى هذا حيث رآني كففت يدي عن بيعته فيقتله؟ فقالوا: وما يدرينا يا رسول الله ما في نفسك؟ هلا أومأت إلينا بعينك؟ قال: إنه لا ينبغي لنبي أن يكون له خائنة أعين. وردت هذه الرواية في سنن أبي داود أيضا، كما وردت فيه رواية أخرى غير أنها تخلو من ذكر قتل أبي السرح. فقد ورد في هذه الرواية عن ابن عباس قال: كان عبد الله بن سعد بن أبي سرح يكتب لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فأزله الشيطان فلحق بالكفار، فأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقتل يوم الفتح، فاستجار له عثمان بن عفان فأجاره رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بالنسبة إلى قول النبي صلى الله عليه وسلم عن قتله أو سؤاله لماذا لم يقتله أحد، أي ما ورد في إحدى الروايات أن النبي صلى الله عليه وسلم قال للصحابة: لماذا لم يقتله أحد حيث رآني كففت يدي عن بيعته، فقد ورد توضيح عن هذا القول بأن فيه نظرا، لأنه كان بإمكان النبي صلى الله عليه وسلم أن يأمر بقتله إن كان يريد أن يمضي أمره بقتله وعدم أخذ بيعته، لكونه صلى الله عليه وسلم فاتحا وحاكما للدولة، وكان قرار قتله مبنيا على العدل.
وعليه فمن الممكن أن يكون رأي أحد الرواة قد دخل في هذه الرواية. وزد على ذلك أن هذه الرواية غير موجودة في البخاري ومسلم، وقد وردت رواية بهذا المضمون في أبي داود كما مر، ولا يوجد فيها ذكر القتل. يذكر المصلح الموعود رضي الله عنه هذه الرواية في تفسيره للآية 15 من سورة المؤمنون، فيقول: وهناك واقعة تاريخية تتعلق بهذه الآية يجدر ذكرها هنا. كان ثمة كاتب لرسول الله صلى الله عليه وسلم اسمه عبد الله بن أبي السرح، وكلما نزل على النبي صلى الله عليه وسلم شيء من الوحي دعاه وأملاه عليه. وذات يوم كان النبي صلى الله عليه وسلم يملي عليه هذه الآيات، فلما بلغ قول الله تعالى: ثم أنشأناه خلقا آخر، قال الكاتب من تلقائه: فتبارك الله أحسن الخالقين. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: اكتبها أيضا، فقد نزلت علي في الوحي ذاته. ولم يفكر هذا الشقي أن هذه الجملة نتيجة منطقية وطبيعية للآيات السابقة، إنما ظن أن محمدا صلى الله عليه وسلم لما سمعها من فمه عدها من عند نفسه آية قرآنية، وهذا يعني أنه يختلق القرآن كله من عنده معاذ الله. فارتد الكاتب وذهب إلى مكة. ولدى فتح مكة كان عبد الله هذا بين أناس أمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتلهم حيثما وجدوا، ولكن عثمان رضي الله عنه أجاره، فظل مختفيا في بيته 3 أيام، ثم جاء به عثمان ذات يوم إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يأخذ البيعة من بعض أهل مكة، والتمس منه صلى الله عليه وسلم أن يقبل منه بيعته، فتردد النبي صلى الله عليه وسلم أول الأمر، ثم قبل بيعته، وهكذا أسلم عبد الله بن أبي سرح ثانية. وأما ما ورد من واقعة إسلام عكرمة بن أبي جهل في رواية سنن النسائي، فقد وردت تفاصيلها مختلفة قليلا في كتب السيرة كما ذكرت، حيث ورد أن عكرمة بن أبي جهل كان من بين أولئك الذين أمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتلهم يوم فتح مكة. كان عكرمة وأبوه يؤذيان النبي صلى الله عليه وسلم ويضطهدان المسلمين، فلما علم أن النبي صلى الله عليه وسلم أهدر دمه هرب إلى اليمن، فلحقته زوجته وكانت قد أسلمت، فوجدته عند ساحل البحر، فأدركته حين كان ينوي ركوب السفينة. وفي رواية أنه كان قد ركب فيها، فمنعته من ذلك قائلة: يا ابن عم، جئتك من عند أوصل الناس وأبر الناس وخير الناس، لا تهلك نفسك، إني قد استأمنت لك محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فرجع معها وأسلم وحسن إسلامه. وفي رواية أن عكرمة حين وصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا محمد صلى الله عليه وسلم، إن زوجتي أخبرتني أنك أمنتني. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صدقت، فأنت آمن. فقال عكرمة: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أنك عبده ورسوله. ثم طأطأ رأسه خجلا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تسألني اليوم شيئا إلا أعطيتكه إذا استطعت. فقال عكرمة:
فإني أسألك أن تستغفر لي كل عداوة عاديتكها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم اغفر لعكرمة كل عداوة عادانيها، أو قال: اغفر له كل سيئة ارتكبها. ثم نهض النبي صلى الله عليه وسلم فرحا وألقى عليه رداءه وقال: مرحبا بمن جاءنا مؤمنا مهاجرا. وفيما بعد كان عكرمة يعد من أجلة الصحابة، فبإسلام عكرمة تحققت نبوءة النبي صلى الله عليه وسلم التي ذكرها للصحابة، أنه صلى الله عليه وسلم رأى نفسه في الرؤيا أنه في الجنة، ورأى هناك عنقودا من العنب، فأعجب به كثيرا، فلما سأل لمن هذا قيل له: هو لأبي جهل، فشق ذلك عليه ففزع، وقال في نفسه: لا يدخل الجنة إلا مؤمن، فكيف هذا العنب لأبي جهل؟ فلما أسلم عكرمة فرح به، وأول الرؤيا أن المراد بعنقود العنب كان عكرمة. أما الخدمة المالية التي وفق لها سيدنا عثمان لإعداد الجيش في غزوة تبوك التي كانت في رجب من العام 9 الهجري، ويقال لها جيش العسرة أيضا، نجد ذكرها كالتالي: كان عثمان قد جهز عيرا إلى الشام فقال: يا رسول الله، هذه 100 بعير بأقتابها وأحلاسها. فحين حث النبي صلى الله عليه وسلم مرة أخرى نظرا لمتطلبات هذه الغزوة، جهز عثمان 100 بعير أخرى بأقتابها وأحلاسها فقدمها للنبي صلى الله عليه وسلم. فلما حث النبي مرة ثالثة قدم له صلى الله عليه وسلم سيدنا عثمان رضي الله عنه مرة ثالثة 100 بعير بأقتابها وأحلاسها. فلما نزل النبي من المنبر قال: لا يضر عثمان ما عمل بعدها، لا يضر عثمان ما عمل بعدها. وإضافة إلى ذلك قدم سيدنا عثمان للنبي صلى الله عليه وسلم 200 أوقية من الذهب. وفي رواية أخرى أن سيدنا عثمان جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فألقى في حجره 1000 دينار، فظل النبي صلى الله عليه وسلم يقلبها وقال: ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم. وفي رواية أن سيدنا عثمان قدم يوم ذاك 10,000 دينار، فدعا له النبي صلى الله عليه وسلم قائلا: غفر الله لك يا عثمان ما أسررت وما أعلنت، وما هو كائن إلى يوم القيامة، ما يبالي ما عمل بعدها. وفي رواية أنه صلى الله عليه وسلم قد دعا لعثمان قائلا: اللهم ارض عن عثمان فإني عنه راض. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه: لقد باع الصحابة أحيانا أثاث بيتهم لتوفير نفقات الجيش، ونرى أيضا أنهم أحيانا باعوا عقارهم لينفقوا على الآخرين وسدوا حاجاتهم كلها،
فذات يوم خرج النبي صلى الله عليه وسلم وقال: إن جيشنا يوشك أن يخرج إلى مهمة، ولا يملك المؤمنون شيئا، فهل فيكم من ينال الثواب؟ فقام سيدنا عثمان رضي الله عنه فقدم لنفقات المسلمين المبلغ الذي كان قد جمعه كله، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قد اشترى عثمان الجنة. مثل ذلك كان بئر تباع وكان المسلمون يعانون من أجل الماء، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هل ينال أحدكم الثواب؟ فقال سيدنا عثمان رضي الله عنه: لبيك يا رسول الله، فاشترى تلك البئر فوقفها للمسلمين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم مرة أخرى: إن عثمان قد اشترى الجنة. ومثل ذلك في مناسبة أخرى استخدم النبي صلى الله عليه وسلم هذه الكلمات بحق سيدنا عثمان رضي الله عنه. باختصار، قد قال النبي في 3 مواضع بحق عثمان رضي الله عنه أنه اشترى الجنة. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه أيضا: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بحق سيدنا عثمان رضي الله عنه 3 مرات أنه قد اشترى الجنة وأنه من أهل الجنة. وفي يوم صلح الحديبية حين بايع النبي صلى الله عليه وسلم المسلمين من جديد، ولم يكن عثمان رضي الله عنه حاضرا حينئذ عنده، فوضع صلى الله عليه وسلم يده اليسرى على يده اليمنى الذي يأخذ بها البيعة وقال: هذه يد عثمان أضعها نيابة عنه. وعد يده يد عثمان رضي الله عنه، وفي موضع آخر قال: يا عثمان، إنه لعل الله يقمصك قميصا، فإن أراد المنافقون على خلعه فلا تخلعه لهم. قال المصلح الموعود رضي الله عنه: لقد أمر محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عثمان رضي الله عنه ألا يخلع هذا القميص، وأن الذين يطالبونك بخلعه يكونون منافقين. لقد تبين من ذلك أنهم كانوا منافقين بغض النظر عمن كانوا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان قد أنبأ بذلك سلفا. لقد ذكر الخليفة الثالث للمسيح الموعود رحمه الله تضحية عثمان رضي الله عنه فقال: مرة كانت هناك حاجة إلى المال من أجل الحرب، فعرض النبي صلى الله عليه وسلم هذه الحاجة الملحة أمام الصحابة، ودعاهم إلى التضحية المالية، وكانت النتيجة أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه أحضر جميع ماله، وجاء عمر الفاروق رضي الله عنه بنصف ماله، وقال عثمان رضي الله عنه: لو قبلتم لتحملت جميع النفقات ل10,000 صحابي. وإضافة إلى ذلك فإنه قدم 1000 جمل و70 فرسا. ماذا كان دور عثمان رضي الله عنه في عهد أبي بكر رضي الله عنه؟ وماذا كانت مكانته في هذا العهد؟ وكيف كان أبو بكر رضي الله عنه يحترمه ويعطيه مقامه الذي يستحق؟ كان عثمان في خلافة سيدنا أبي بكر رضي الله عنه من أولئك الصحابة وأهل الشورى الذين يستشارون في أهم القضايا. حين واجه أبو بكر رضي الله عنه فتنة الردة وقضى عليها، أراد غزو الروم وإرسال المجاهدين إلى جهات مختلفة،
فاستشار الناس في ذلك، فأعطى الصحابة مشورتهم، ولكن أبا بكر طلب مزيدا من المشورة. فقال عثمان رضي الله عنه: إني أرى أنك ناصح لأهل هذا الدين شفيق عليهم، فإذا رأيت رأيا تراه لعامتهم صلاحا فاعزم على إمضائه، فإنك غير ظنين، أي لا يمكن إساءة الظن بك. فقال طلحة والزبير وسعد وأبو عبيدة وسعيد بن زيد ومن حضر ذلك المجلس من المهاجرين والأنصار: صدق عثمان، ما رأيت من رأي فامضه، فإنا لا نخالفك ولا نتهمك. ثم تكلم علي رضي الله عنه، وبعده قام أبو بكر رضي الله عنه في الناس، فذكر الله بما هو أهله، وصلى على نبيه صلى الله عليه وسلم، ثم قال: أيها الناس، إن الله قد أنعم عليكم بالإسلام، وأكرمكم بالجهاد، وفضلكم بهذا الدين على كل دين، فتجهزوا عباد الله إلى غزو الروم بالشام. مختصر تاريخ دمشق. وشاور أبو بكر رضي الله عنه أصحابه في من يبعث إلى البحرين بعد إبان بن سعيد رضي الله عنه، فقال له عثمان بن عفان رضي الله عنه: ابعث رجلا قد بعثه رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم، فقدم عليه بإسلامهم وطاعتهم، وقد عرفوه وعرفهم وعرف بلادهم، يعني العلاء الحضرمي. فأجمع أبو بكر بعثة العلاء بن الحضرمي إلى البحرين. طبقات ابن سعد. عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قحط المطر على عهد أبي بكر الصديق رضي الله عنه، فاجتمع الناس إليه فقالوا: السماء لم تمطر، والأرض لم تنبت، والناس في شدة شديدة. فقال أبو بكر رضي الله عنه: انصرفوا واصبروا، فإنكم لا تمسون حتى يفرج الله الكريم عنكم. قال: فما لبثنا أن جاء أجراء عثمان رضي الله عنه من الشام، فجاءته 100 راحلة برا، أو قال طعاما، فاجتمع الناس إلى باب عثمان، فقرعوا عليه الباب، فخرج إليهم عثمان رضي الله عنه في ملأ من الناس، فقال: ما تشاءون؟ قالوا: الزمان قد قحط، السماء لا تمطر، والأرض لا تنبت، والناس في شدة شديدة، وقد بلغنا أن عندك طعاما، فبعنا حتى نوسع على فقراء المسلمين. فقال عثمان رضي الله عنه حبا وكرامة: ادخلوا فاشتروا. فدخل التجار، فإذا الطعام موضوع في دار عثمان، فقال: يا معشر التجار، كم تربحونني على شرائي من الشام؟ قالوا: 10 12. قال عثمان: قد زادني. قالوا: 10 15. قال عثمان: قد زادني. قال التجار: يا أبا عمرو، ما بقي بالمدينة تجار غيرنا، فمن زادك؟ قال: زادني الله تعالى بكل درهم 10. أعندكم زيادة؟ قالوا: اللهم لا. قال: فإني أشهد الله أني قد جعلت هذا الطعام صدقة على فقراء المسلمين، أي أعطي الطعام كله للفقراء، ولن آخذ أي ثمن له. قال ابن عباس: فرأيت من ليلة رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام، أي من الليلة التي وزع فيها هذا الطعام صدقة،
وهو على برذون أبلق، وهو فرس غير عربي جسيم، عليه حلة من نور، في رجليه نعلان من نور، وبيده قصبة من نور، وهو مستعجل. فقلت: يا رسول الله، قد اشتد شوقي إليك وإلى كلامك، فأين تبادر؟ قال: يا ابن عباس، إن عثمان قد تصدق بصدقة، وإن الله قد قبلها منه، وزوجه عروسا في الجنة، وقد دعينا إلى عرسه. سيرة أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه لعلي محمد الصلابي، الصفحة 51، دار المعرفة في بيروت، 2006. والآن أبين بعض الأمور عن دور عثمان رضي الله عنه في عهد عمر بن الخطاب رضي الله عنه. ولما ولي عمر رضي الله عنه الخلافة، استشار وجوه الصحابة في عطائه من بيت مال المسلمين، فقال له عثمان: كل واطعم، أي سدد حاجتك وحاجات الناس، ولا داعي للتحديد. لما اتسعت الفتوحات وكثرت الأموال، جمع عمر رضي الله عنه ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ليستشيرهم في هذا المال. فقال عثمان رضي الله عنه: أرى مالا كثيرا يسع الناس، وإن لم يحصوا حتى يعرف من أخذ منهم ممن لم يأخذ، خشيت أن ينتشر الأمر، أي يمكن أن يأخذ البعض مرتين، لذا لا بد من التدوين. فأقر عمر رضي الله عنه رأي عثمان رضي الله عنه، وانتهى بهم ذلك إلى تدوين الدواوين، وبدأت مساعدة الجميع بحسبها. هناك نبوءة تنبأ بها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن خلافة عثمان رضي الله عنه، وقد سبق أن في هذه النبوءة إشارة إلى أن الله تعالى سيلبسه قميصا، وأن المنافقين سيحاولون نزعه عنه. عن أبي بكر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ذات يوم: من رأى منكم رؤيا؟ فقال رجل: أنا رأيت كأن ميزانا دلي من السماء، فوزنت أنت وأبو بكر، فرجحت أنت بأبي بكر، ووزن عمر وأبو بكر، فرجح أبو بكر بعمر، ووزن عمر وعثمان، فرجح عمر، ثم رفع الميزان، فرأينا الكراهية في وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي لم يبدي رسول الله صلى الله عليه وسلم رضاه على الرؤيا، بل أبدى عدم رضاه. عن جابر بن عبد الله أنه كان يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أري الليلة رجل صالح أن أبا بكر نيط برسول الله صلى الله عليه وسلم، ونيط عمر بأبي بكر، ونيط عثمان بعمر. قال جابر: فلما قمنا من عند النبي صلى الله عليه وسلم قلنا: أما الرجل الصالح فرسول الله صلى الله عليه وسلم، وأما ما ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم من نيط بعضهم ببعض، فهم ولاة هذا الأمر الذي بعث الله به نبيه صلى الله عليه وسلم،
أي أمر الدين. وعن سمرة بن جندب أن رجلا قال: يا رسول الله، إني رأيت كأن دلوا أدلي من السماء، فجاء أبو بكر فأخذ بعراقيها فشرب شربا ضعيفا، ثم جاء عمر فأخذ بعراقيها فشرب حتى تضلع، ثم جاء عثمان فأخذ بعراقيها فانتشطت وانتضح منها عليه شيء فشرب حتى تضلع، ثم جاء علي فأخذ بعراقيها فانتشطت. هذه أيضا إشارة إلى تولي هؤلاء الكرام الخلافة بحسب الترتيب المذكور في الرواية. إن مجلس الشورى الذي عقد بعد انتخاب عثمان رضي الله عنه يقول عنه المسور بن مخرمة: كان عمر بن الخطاب وهو صحيح، أي بعد أن تعافى من الجروح التي أصيب بها في محاولة اغتياله، يسأل أن يستخلف فيأبى، فصعد يوما المنبر فتكلم بكلمات وقال: إن مت فأمركم إلى هؤلاء الستة الذين فارقوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنهم راض: علي بن أبي طالب، ونظيره الزبير بن العوام، وعبد الرحمن بن عوف، ونظيره عثمان بن عفان، وطلحة بن عبيد الله، ونظيره سعد بن مالك. ألا وإني أوصيكم بتقوى الله في الحكم والعدل في القسم. عن أبي جعفر قال: قال عمر بن الخطاب لأصحاب الشورى: تشاوروا في أمركم، فإن كان 2 و2 فارجعوا في الشورى، وإن كان 4 و2 فخذوا صنف الأكثر. عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر قال: وإن اجتمع رأي 3 و3 فاتبعوا صنف عبد الرحمن بن عوف واسمعوا وأطيعوا. قال: أخبرنا محمد بن عمر قال: حدثني الضحاك بن عثمان بن عبد الملك بن عبيد عن عبد الرحمن بن سعيد بن يربوع أن عمر حين طعن قال: ليصلي لكم صهيب 3 وتشاوروا في أمركم، والأمر إلى هؤلاء 6، فمن بعل أمركم فاضربوا عنقه، يعني من خالفكم. عن أنس بن مالك قال: أرسل عمر بن الخطاب إلى أبي طلحة قبل أن يموت بساعة فقال: يا أبا طلحة، كن في 50 من قومك من الآن مع هؤلاء النفر أصحاب الشورى، فلا تتركهم يمضي اليوم 3 حتى يؤمر أحدهم. اللهم أنت خليفتي عليهم. قال إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة: وافى أبو طلحة في أصحابه ساعة قبر عمر، فلزم أصحاب الشورى، فلما جعلوا أمرهم إلى عبد الرحمن بن عوف يختار لهم منهم، لزم أبو طلحة باب عبد الرحمن بن عوف بأصحابه حتى بايع عثمان. عن سلمة بن أبي سلمة ابن عبد الرحمن عن أبيه قال: أول من بايع لعثمان عبد الرحمن، ثم علي بن أبي طالب. عن عمر بن عميرة بن هني مولى عمر بن الخطاب عن أبيه عن جده قال: أنا رأيت عليا بايع عثمان أول الناس، ثم تتابع الناس فبايعوا. لقد ذكرت في صحيح البخاري نصائح أدلى بها عمر رضي الله عنه في مرضه الأخير للخليفة الذي سيأتي بعده ولمجلس الشورى.
أن الناس قالوا له أن يستخلف أحدا بعده، فقال: لا أعلم أحدا أحق بهذا الأمر من هؤلاء النفر الذين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنهم راض. فسمى عثمان وعليا وطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف، وقال: إن عبد الله بن عمر سيكون معكم، ولكن لن يكون له في الخلافة نصيب. لقد ذكرت هذه الرواية من قبل أيضا، وسأذكرها هنا أيضا بإيجاز. فلما فرغ من دفنه اجتمع هؤلاء الرهط، فقال عبد الرحمن: اجعلوا أمركم إلى 3 منكم. فقال الزبير: قد جعلت أمري إلى علي. فقال طلحة: قد جعلت أمري إلى عثمان. وقال سعد: قد جعلت أمري إلى عبد الرحمن بن عوف. فقال عبد الرحمن: أيكما تبرأ من هذا الأمر فنجعله إليه، والله عليه والإسلام. لينظرن أفضلهم في نفسه. فأسكت الشيخان. فقال عبد الرحمن: أفتجعلونه إلي؟ أي فوضوا رئاسة اللجنة إلي، والله علي ألا آل عن أفضلكم. قالا: نعم. أي قال: أولا أن فوضوا الرئاسة إلى أحد منهما، وإن لم يسحب اسمهما سأسحب اسمي. فأخذ بيد أحدهما فقال: لك قرابة من رسول الله صلى الله عليه وسلم، والقدم في الإسلام ما قد علمت، فالله عليك لئن أمرتك لتعدلن، ولئن أمرت عثمان لتسمعن ولا تطيعن. ثم خلا بالآخر فقال له مثل ذلك. فلما أخذ الميثاق قال: ارفع يدك يا عثمان، فبايعه، فبايع له علي، وولج أهل الدار فبايعوه. وقال حضرة المصلح الموعود وهو يتحدث عن وفاة سيدنا عمر واستخلاف سيدنا عثمان رضي الله عنهما: لما أصيب عمر رضي الله عنه بالجراح وأدرك أن أجله قد حان، أوصى ب6 أشخاص وأمرهم باختيار أحد منهم خليفة، وهؤلاء ال6 هم عثمان، علي، عبد الرحمن بن عوف، سعد بن أبي وقاص، الزبير بن العوام، وطلحة رضي الله عنهم، كما ضم إليهم عبد الله بن عمر للاستشارة فقط، وقال: إنه لن يختار خليفة. وأوصاهم عمر جميعا بأن عليهم أن يتخذوا القرار خلال 3 أيام. وعين صهيبا إماما للصلاة خلال الأيام 3. وأمر المقداد بن الأسود بالإشراف على تشاور هؤلاء ال6، وأمره أن يجبرهم على الاجتماع في مكان واتخاذ القرار، وأن يحرس المكان بنفسه حاملا سيفه. وقال عمر رضي الله عنه: من اتفق عليه أكثرهم فليبايعه الناس، ومن رفض فليقتل. وإذا كان لكل من الطرفين 3 أصوات فمن يصوت له عبد الله بن عمر فهو الخليفة. فاجتمع 5 منهم للاستشارة، إذ لم يكن طلحة في المدينة في ذلك الوقت ولم يصلوا إلى نتيجة. وبعد نقاش طويل قال عبد الرحمن بن عوف: حسنا، من الذي يريد منكم أن يسحب اسمه؟ فظل الجميع صامتين. فقال عبد الرحمن بن عوف:
أنا أسحب اسمي قبل الجميع. ثم قال عثمان: أنا أسحب اسمي. ثم سحب الاثنان الآخران اسمهما، وظل علي صامتا. ثم في الأخير أخذ من عبد الرحمن بن عوف عهدا بعدم الانحياز لأحد عند أخذ القرار، فأعطاهم عبد الرحمن موثقا، وصار الأمر كله في يده. ثم ظل عبد الرحمن بن عوف يزور بيوت المدينة بيتا بيتا 3 أيام، ويسأل الرجال والنساء عمن يرضون بخلافته، فرضي الجميع بخلافة عثمان، فحكم عبد الرحمن لصالح عثمان فصار خليفة. وقال ابن سعد: بويع عثمان بن عفان رضي الله عنه يوم الاثنين لليلة بقيت من ذي الحجة سنة 23. وعن ابن سبرة قال: قال عبد الله بن مسعود حين استخلف عثمان: استخلفنا خير من بقي ولم نقصر في هذا الانتخاب. وهناك رواية عن أول خطاب ألقاه سيدنا عثمان رضي الله عنه بعد انتخابه خليفة، فعن إسماعيل بن إبراهيم بن عبد الرحمن ابن عبد الله بن أبي ربيعة المخزومي عن أبيه أن عثمان لما بويع خرج إلى الناس فخطبهم، فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أيها الناس، إن أول مركب صعب، وإن بعد اليوم أياما، وإن أعش تأتيكم الخطبة على وجهها، أي سأخطب اليوم خطابا مختصرا، ولكن ستأتي أيام سأخطب فيها خطابا أفضل. ثم قال: وما كنا خطباء وسيعلمنا الله، أي الخطابة. عن بدر بن عثمان عن عمه قال: لما بايع أهل الشورى عثمان خرج وهو أشدهم كآبة، فأتى منبر النبي صلى الله عليه وسلم فخطب، فحمد الله وأثنى عليه، وصلى على النبي صلى الله عليه وسلم وقال: إنكم في دار قلعة، في دار ستغادرونها، وفي بقية أعمار، فبادروا آجالكم بخير ما تقدرون عليه، فقد أتيتم صبحتم أو مسيتم، أي أن الموت مفاجئكم في أي وقت صباحا أو مساء. ألا إن الدنيا طويت على الغرور، فلا تغرنكم الحياة الدنيا، ولا يغرنكم بالله الغرور، أي الشيطان الذي هو كثير الخداع. واعتبروا بمن مضى، ثم شدوا ولا تغفلوا، فإنه أي الله تعالى لا يغفل عنكم. أين أبناء الدنيا وإخوانها الذين أثاروها وعمروها ومتعوا بها طويلا؟ ألم تلفظهم؟ أرموا بالدنيا حيث رمى الله بها، واطلبوا الآخرة، فإن الله قد ضرب لها مثلا، وللذي هو خير، فقال عز وجل: المال والبنون
يترجم حضرته الآية السابقة إلى اللغة الأردية. ثم أقبل الناس يبايعونه. أذكر الآن الفتوحات التي تمت في عهد خلافة عثمان رضي الله عنه. لقد من الله على المسلمين في خلافة عثمان رضي الله عنه بالفتوحات والانتصارات التالية: فتح أفريقيا أي الجزائر والمغرب، وفتح الأندلس، وفتح إسبانيا في العام 27، وفتح قبرص في العام 28، وفتح طبرستان في العام 30، وفتح الصواري وإرمينيا وخراسان في العام 31. أما الزحف إلى بلاد الروم، وفتح مرو والروس وطالقان وخرياب وجوزجان وخارستان، ومعركة بلغراد فكانت في العام 32 من الهجرة. كما تم وصول الإسلام إلى بلاد الهند في عهد عثمان رضي الله عنه. وفيما يلي شيء من تفصيل هذه المهمات الحربية والفتوحات. في العام 27 الهجري بعث سيدنا عثمان عبد الله بن أبي السرح رضي الله عنهما أميرا على جيش قوامه 10,000 محارب إلى إفريقيا، أي مناطق الجزائر والمغرب، ففتحها الله للمسلمين. وفي السنة 27 الهجرية كان فتح الأندلس، حيث بعث سيدنا عثمان رضي الله عنه عقبة بن نافع بن عبد القيس الفهري. وتقدم عقبة بن نافع بن عبد القيس من إفريقيا إلى الأندلس، فكتب الله للمسلمين الفتح. وفي السنة 28 الهجرية كان فتح قبرص. قال أبو محشر أن فتح قبرص كان في 33 من الهجرة، ويرى البعض أن وقعة قبرص كانت في العام 27 الهجري، وورد في تاريخ الطبري والبداية والنهاية أنها وقعت في العام 28 الهجري. وحضر هذه المعركة من الصحابة أبو ذر الغفاري، وعبادة بن الصامت، وزوجته أم حرام بن ملحان، والمقداد، وأبو الدرداء، وشداد بن عوف رضي الله عنهم. وبلاد قبرص جزيرة تقع غربية بلاد الشام، تكثر فيها البساتين والمناجم. فتحت قبرص على يد الأمير معاوية بإذن وأمر من سيدنا عثمان رضي الله عنه في عهد خلافته. شاركت في معركة قبرص أم حرام بن ملحان رضي الله عنها، وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد بشرها بالاستشهاد. وعندما كانت راجعة من هذه الوقعة جيء براحلتها، فلما ركبت سقطت عنها وكسر عنقها فماتت رضي الله عنها. سيستمر ذكر عثمان فيما بعد إن شاء الله تعالى. واليوم أيضا ألفت أنظاركم إلى الاستمرار في الدعاء للأحمديين في باكستان بأن يحسن الله تعالى أوضاعهم، وأن يوفقهم أيضا للدعاء وإصلاح أحوالهم وتقوية صلتهم بالله تعالى، وأن يبدل الله أيام الظلام هذه إلى الأنوار، حتى نرى الأحمديين هنالك أيضا يؤدون واجباتهم الدينية في حرية. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.